تحية طيبة أعزائي. ضمن سلسلة تاريخ الفلسفة حتى الآن تحدثنا عن فلاسفة الطبيعة السوفسطائيون، ثم سقراط، أفلاطون، وأخيرا أرسطو. الفلسفة بعد أرسطو لم تكن مهتمة بحل مشكلة العالم. المدارس الفلسفية التي ظهرت كان لها طابع الذاتية الشديد. بعد أرسطو ولت الرغبة في المعرفة لذات المعرفة، مات الفضول واختفت الدهشة، ولم يبقى إلا الرغبة في الفرار والهروب من شرور الحياة. أصبحت الفلسفة متمركزة حول الإنسان ومقتصرة في الحديث عن وضع الإنسان وسعادة الإنسان. كل شيء صار يدور حول الذات الفردية ومصيرها وقدرها وعيشها. بعبارات أخرى، أصبحت الفلسفة متمحورة حول الأخلاق وفلسفة الأخلاق. لم يعد أصل العالم مهماً، ولغز الكون صار على الهامش، بينما صار لغز الإنسان هو موضع التساؤل. من بين المدارس التي ظهرت في تلك الحقبة الأبيقورية والرواقية والشكوكية والأفلاطونية الجديدة. طبعاً سنتحدث عن جميع هذه المدارس، ولكن حلقة اليوم معنية فقط بالأبيقوريين والفلسفة الأبيقورية، نظرية المعرفة عندهم، بالإضافة إلى آرائهم وأفكارهم في الإنسان والسعادة. وهيا بنا نبدأ. أهلا أعزائي. الأبيقورية، الفلسفة الأبيقورية ظهرت وتأسست على يد الفيلسوف أبيقور في أثينا. الأبيقورية كما سنلاحظ خلال الحلقة كانت قد طورت نظرية المتعة عند القرينائيين مع دمجها مع نظرية الذرات عند الفيلسوف ديمقريطس. طبعا نحن تحدثنا عن الفيلسوف ديمقريطس وعن الفلاسفة القرينائيين سابقا، باستطاعتكم العودة لحلقاتهم للاستزادة. المهم، الأبيقورية إذن هي مزيج ما بين فلسفة ديمقريطس في الذرات وفلسفة المتعة واللذة عند القرينائيين والفيلسوف أرسطيبوس. سنفهم معنى ذلك خلال الشرح. بداية نقول أنه يطلق على الأبيقوريين لقب فلاسفة الحديقة، لأنهم كانوا يتناقشون ويتبحثون مع بعضهم البعض في الحدائق. وكان هناك على بوابة الحديقة عبارة تقول: أيها الغريب، هنا ستعامل جيدا، هنا المتعة هي الخير الأسمى. قام أبيقور بتلخيص فلسفته فيما يسميه بالعلاجات الأبيقورية الأربعة. أولاً، ليس هناك ما يخيفنا من الآلهة. ثانياً، الموت لا يستحق أن نقلق لأجله. ثالثاً، من السهل بلوغ الخير. رابعاً، من السهل تجنب الشر. هذه هي الأفكار العامة في الأبيقورية، وهي ملخص عام، ونرى فيه كيف أن فلسفة أبيقور متمحورة حول الإنسان والأخلاق. أبيقور يا أعزائي كان ماديا، بمعنى في فكره لا شيء غير المادة. هو لا يؤمن بأرواح مجردة، لا يؤمن بعوالم ميتافيزيقية فوق طبيعية، لا يؤمن بالحياة بعد الموت. لذلك هو كان متفقا مع الفيلسوف ديمقريطس حول مادية الحياة، وحول أنه حتى النفس هي ليست أكثر من ذرات. كل شيء مكون من ذرات، حتى الروح وحتى النفس. الإنسان عندما يموت تتبعثر ذرات نفسه في الأرجاء والأجواء. لذلك نرى عند الأبيقوريين تبني لمفهوم الذرات عند الفيلسوف ديمقريطس، لأنه هذا المفهوم يتناسب مع مفاهيمهم الفلسفية. مثلا عند الفيلسوف المادي ديمقريطس، كنا قد حدثنا عنه سابقا، الكون عنده يتحرك ميكانيكيا بلا غاية. كذلك الأمر عند الأبيقوريين، العالم ما هو إلا آلة ميكانيكية محكوم بأسباب طبيعية لها نتائج طبيعية، وليس هناك ما هو فوق الطبيعة. ليس هناك عوالم ميتافيزيقية عند الأبيقوريين. حتى علم الطبيعة نفسه لم يهتموا به إلا من ناحية فائدته في إزالة المخاوف الخرافية من عقل الإنسان. أبيقور كان يقول أن الإنسان قد ملئ خوفا من الله، ومن العقاب على أعماله، ومن الموت بسبب ما قيل عن الحياة فيما بعد الموت. وهذا الخوف هو ما ينغص الحياة. الخوف
هو الذي يعيق السعادة ويجلب التعاسة. لذلك كان من شأن أبيقور وفلسفته أن يتخلص من الخوف والمخاوف. وبرأيه لزوال الخوف علينا أن نفهم عدة نقاط، من بينها أن الطبيعة وهذا العالم مادي وما هو إلا آلة ميكانيكية متحركة بقوانين طبيعية، ولا وجود للحياة بعد الموت، وأن الموت ما هو إلا انطفاء للوعي وانطفاء للشعور، وليس هناك ما يخيفنا من الموت ولا ما يخيفنا من الآلهة. بهذه الأفكار كان يرى أبيقور أننا نتحرر من الخوف والمخاوف، وذلك من شأنه أن يجلب لنا السعادة وأن يجعلنا سعداء وهادئين ومطمئنين. الإنسان عند أبيقور كان حر الإرادة، يتمتع بالإرادة الحرة. طبعا هذا أمر لن نراه لاحقا عند الرواقيين. المهم، إذن عند أبيقور الإنسان يتمتع بحرية الإرادة، هو يختار أن يكون سعيدا، يبحث عن سعادته أينما تكون، وعلى الفلسفة أن تساعده على تحقيق هذه السعادة في هذا العالم. إذن الموت ليس شر، الموت لا يخيفنا، هو أمر عادي جدا. وبحسب أبيقور كما هو يقول بما معناه أنه طالما نحن موجودون الآن بالتالي لا وجود للموت، وعندما يأتينا الموت عندما نموت لا نكون أحياء لنشعر بذلك. الموت انطفاء للوعي، هو نهاية الشعور. ومن الحكمة ألا نخاف مما نعلم أنه عندما سيجيء فإننا لن نشعر به. إذن لا داعي للخوف من الموت. إننا لم نكن خائفين عندما ولدنا، فلماذا يجب أن نخاف عندما نموت؟ يقول أبيقور: لم نسمع ميتا اشتكى من كونه ميت. وأيضا في فكر أبيقور لا يجوز أيضا الخوف من الآلهة. هو طبعا لم ينكر وجود الآلهة، بل كان يؤمن بها، وهي برأيه آلهة نورانية تعيش حياة هادئة وسعيدة وأبدية، وهم أي الآلهة لا يتدخلون في شؤون هذا العالم لأنهم في سعادة سرمدية وأبدية خالدة. الآلهة لا تزج نفسها في ضوضاء هذا العالم. إذن لاختصار ما سبق، لا خوف من الموت ولا خوف من الآلهة، ولا يبقى أمام الإنسان إذا تجاوز هذا الخوف إلا أن يعيش سعيدا. ولكي يفعل ذلك، لكي يعيش سعيدا ومرتاح البال ويحقق السعادة، عليه أن يعلم بعلم الأخلاق. بمعنى كما أن الذرات هي أساس الطبيعة عند أبيقور، هنا يكون الفرد هو أساس الأخلاق. ذهب الأبيقوريون كما فعل من قبلهم القرينائيون إلى أن أساس الأخلاق هو في اللذة. اللذة هي غاية الإنسان، اللذة هي وحدها الخير، أما الألم فهو وحده الشر. على المرء تجنب الألم والسعي نحو اللذة. الأخلاقيات هي فعل ونشاط يحقق للفرد اللذة والسعادة، ولا قيمة للفضيلة في ذاتها ما لم تشتمل على اللذة. هذا هو أساس نظرية الأخلاق عند أبيقور. اللذة هي الخير، وقيمة الفضيلة هي فيما تشتمل عليه من لذائذ. وطبعا رغم التقاء أبيقور مع هذه النظرية، نظرية المتعة عند القرينائيين، إلا أنه عمل على تطوير هذه النظرية. كيف؟ هو لم يقصد فقط اللذة الحاضرة، لم يقصد فقط أن تكون اللذة لذة اللحظة، بل هو ذهب إلى ما هو أبعد من ذلك بكثير. هو قصد اللذة بكل معانيها، اللذة الدائمة، اللذة التي تدوم حياة كاملة. بالنسبة إليه لا بأس بأن نرفض اللذة في بعض الأحيان إذا كان من ورائها ألم كبير، ولا بأس من تحمل الألم إذا كان من بعده لذة أكبر منه. إذن هو لم يقصد باللذة فقط اللذة الحسية الجسمانية كما كان قد فعل القرينائيون، لا، بل هو أعطى اللذة العقلية قيمة أكبر من اللذة الحسية، ورفض أن تسيطر علينا شهواتنا، بل قال نحن يجب أن نسيطر عليها. في اعتقاد أبيقور أن خير لذة للإنسان هي في هدوء البال وطمأنينة النفس.
كان متفقا مع الرواقيين على أن السعادة تعتمد على نفس الإنسان أكثر من اعتمادها على الظروف الخارجية. سنرى ذلك في الحلقات القادمة المتعلقة بالرواقية. وعنده أيضا أن أهم اللذائذ العقلية هي لذة الصداقة. المدرسة الأبيقورية ضمن الحديقة لم تكن مجرد تلاميذ في مدرسة، بل كانوا مع بعضهم البعض أصدقاء. عند الأبيقوريين الفرار من الألم خير من السعي نحو اللذة، واللذة في مفهومهم لا تكون في كثرة الحاجات وسدها وإشباعها، بل على العكس تماما، إنما كثرة الحاجات تجعل من الصعب سدها. لذلك الخير هو في أن نقلل من احتياجاتنا. أبيقور نفسه كان يعيش عيشة بسيطة، وكان يحث تلاميذه على بساطة العيش. برأيه البساطة والاعتدال وابتهاج النفس وضبطها هي من أهم وسائل السعادة، وأنه لا قيمة للشهرة. لم يكن أبيقور ومن معه أنانيين وشهوانيين كما يذهب البعض، لا، بل إن أبيقور نفسه يرى بأنه من الحكمة أن نسيطر على رغباتنا. النفس الحكيمة عند أبيقور هي هادئة كهدوء البحر وكهدوء الماء الصافية. يرى أبيقور أنه على المرء وعلى الجميع احترام القانون وإطاعته. هذا بشكل عام رؤية أبيقور الأخلاقية. أما عن رأيه في المعرفة، فهو قام بنبذ الأبحاث العلمية والرياضية نبذا تاما، لأنها بحسب رأيه ليس فيها تطابقا مع الواقع الحقيقي. هو حقيقة لم يرى من فروع الفلسفة ما يستحق الاهتمام أكثر من علم الأخلاق. حتى علم الطبيعة كما قلنا لم يهتم به إلا من جانب أن يبين أنه لا خوف من الآلهة ولا ينبغي الخوف من الموت. المهم عند أبيقور الحقيقة هي فيما يصلنا من الحواس فقط. الأشياء الجزئية التي نصادفها في الحياة والتي تصلنا عن طريق الحواس هي وحدها الحقيقة. كل ما في رؤوسنا من أفكار وآراء هي سلسلة من الإدراكات الحسية التي جاءت إلينا من الأشياء الخارجية، فانطبعت صورها في أذهاننا. بمعنى الإدراك الحسي هو المقياس الذي نقيس به الحقائق. إذن هكذا كان الذين يعذبهم قلق الآلهة والذين يخافون من الموت كانوا يجدون ملجأ لهم في حديقة أبيقور. ذاك لأنه عند أبيقور يتخلصون من الخوف سواء من الآلهة أو من الموت، وعندها فقط عندما ينتزعون هذا الخوف من داخلهم يصير باستطاعتهم أن يعيشوا سعداء ومرتاحين ومطمئنين. بالنسبة للأبيقوريين فإنهم على عكس الرواقيين لم يهتموا إلا قليلا جدا بالحياة السياسية والاجتماعية. إحدى نصائح أبيقور تقول: لنعش مختبئين. توفي أبيقور في سن 72 من عمره بسبب حصوات في الكلية. عانى آلاما شديدة في أيامه الأخيرة بسبب مرضه، لكنه حاول التخفيف من وطأة الألم عبر التأمل والتركيز على أفكاره الفلسفية حول اللذة والسعادة وتجنب المعاناة. على الرغم من آلامه الجسدية الشديدة كان يجد راحته وسكينته في ذكرياته الفلسفية وتأملاته، وهذا إذا دل على شيء فيدل على مدى تأثير فلسفته في حياته حتى في أصعب اللحظات. بعد وفاة أبيقور قلص الكثيرون من فلسفته ليحصروها فقط في إشباع رغباتهم تحت شعار عيش اللحظة الحاضرة، وصار مع الزمن يستخدم مصطلح أبيقوري لوصف الإنسان المقبل على الحياة بشكل مبتذل. هناك يا أعزائي 8 مفاهيم أبيقورية أساسية هي بمثابة تلخيص كل ما سبق. أولا، لا تخف من الآلهة. ثانيا، لا تخف من الموت. ثالثا، لا تخف من الألم. رابعا، عيش ببساطة. خامسا، ابحث عن المتعة بحكمة. سادسا، اعقد صداقات وابحث عن أصدقاء وكن حسن المعاملة مع أصدقائك. سابعا، كن مخلصا في حياتك وعملك. ثامنا، ابتعد عن الشهرة والطموح السياسي. يتبقى لدينا في هذه الحلقة فكرة أخيرة، وهي عن معضلة شهيرة وضعها الفيلسوف أبيقور،
وكان قد سماها بمعضلة الشر، وهي في 4 بنود وصياغتها كالتالي: أولا، هل الله يريد أن يمنع الشر لكنه غير قادر؟ إذن الله هو عاجز. ثانيا، هل الله قادر أن يمنع الشر ولكنه لا يريد؟ إذن هو شرير. ثالثا، هل الله يريد أن يمنع الشر ويقدر على ذلك؟ إذن لماذا الشر موجود؟ رابعا، هل هو غير قادر أن يمنع الشر ولا يريد ذلك؟ إذن لماذا نسميه إله؟ هذه هي الحلقة، حلقة شاملة ومختصرة عن الأبيقوريين. في الحلقات القادمة سأستكمل بقية المدارس الفلسفية بعد أرسطو. شكرا لكم لطيب الاستماع. لا تنسوا دعم القناة بالطريقة التي تجدونها مناسبة للدعم. لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر اللايك ومشاركة الحلقة مع الأصحاب المهتمين بعالم الفكر والأدب والفلسفة. شكرا لكم من جديد، والسلام.